بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في هذا الدرس. درس اليوم أو جزئية اليوم راح ناخذ مسائل في كيرتشوف وطريقة حل مسائل كيرتشوف. إذن قبل ما نبدأ ناخذ مثال لمسائل كيرتشوف بناخذ الآلية والطريقة لحل مسائل كيرتشوف. طيب، رقم واحد يجب اختيار المسار ويكون هذا المسار مغلق، إذن لا يمكن تطبيق قوانين كيرشوف على مسار مفتوح وغير مغلق. إذن رقم واحد اختيار مسار مغلق. رقم اثنين تحديد اتجاهات التيارات، وفي هذه النقطة يمكن السؤال يوضح لك الاتجاهات، فإذا السؤال لم يحدد الاتجاهات أنت تفترض افتراضا معينا، اتجاهات معينة يمكن تكون صحيحة يمكن تكون خاطئة، هذا بيتضح في الحل. طيب، إذن تحدد اتجاهات التيارات إن لم تكن محددة. رقم ثلاثة تحديد المطلوب من السؤال. أحيانا المطلوب ليس تيار، أحيانا المطلوب مقاومة والتيار معك، فبالتالي يحتاج تحدد المجاهيل المطلوبة من السؤال. أربعة كتابة معادلة القانون الأول اللي هي معادلة العقد، مجموع التيارات الداخلة في نقطة أو في عقدة تساوي مجموع التيارات الخارجة منها. كتابة على أساس إذا كان أكثر من مسار. رقم خمسة كتابة معادلة القانون الثاني اللي هو قانون حفظ الطاقة، المجموع الجبري لفروق الجهد للمسار المغلق يساوي صفر. طيب، هنا في حاجة يحتاج نوضحها، اختيار الاتجاه لإيجاد مجموع فروق الجهد. إذا نحتاج نحدد الاتجاه، إذا كان هذا الاتجاه مع عقارب الساعة أو عكس عقارب الساعة. طيب، في إضافة بنضيفها هنا أثناء ما نأخذ التمرين، على أساس أن هذه الإضافات توضح لنا كيف راح نحل هذه المسائل. طيب، ونحتاج مساحة كافية. إذن نصغر هذه الأجزاء وبنرجع لهذه التفاصيل أثناء الحل. بناخذ معنا مثال اليوم الواضح بالشكل. راح أوضح لك كتابة. أوجد قيم التيارات في الدائرة. طيب، إذن المطلوب من هذا السؤال أو من هذا المثال إيجاد قيم التيارات في الدائرة. نلاحظ من هذا الرسم معنا عدة مسارات، معنا مصدرين 6 فولت و3 فولت، معنا مجموعة مقاومات. طيب، نحن علشان نحل هذا السؤال ولإيجاد هذه القيم بنرجع مرة ثانية إلى الأساليب حل مسائل كيرشوف أو هذه الاختيارات الخمسة، هذه الطرق الأساليب الخمسة. رقم واحد اختيار مسار مغلق. إذن نلاحظ معنا هذا مسار أولي وهذا مسار ثاني، إذا كل هذا المسارين مغلقين، وفي مسار ثالث اللي هو المسار الكلي، هذا المسار الذي الخارجي وليس المسارات الداخلية. إذا معنا 3 مسارات، ممكن نختار مسارات على حسب قيم عدد التيارات، فلو كان معنا 3 تيارات نحتاج إلى 3 معادلات. طيب، وهكذا بحيث المعادلة الأولى تكون إحداهن ويتبقى لديك معادلتين. طيب، نبدأ. إذا اختيار المسار بنختار المسار الأولي، مثلا وليكن هذا المسار، وناخذ هذا الاتجاه لأن التيار بيخرج من هنا. طيب، إذا نحدد رقم 2، عفوا ما حددنا اتجاه التيار، نحدد اتجاه التيارات.
إذا التيار هذا أحدده يخرج من هنا، أعطيه I1. طيب بيسري هذا التيار في هذا المسار، لما يوصل إلى هذه النقطة بينقسم. هذا الافتراض يمكن يكون صحيح، يمكن يكون غير صحيح. إذا I2 وهذه التيار I3، على اعتبار I3 تذهب هكذا ثم تعود في هذا الاتجاه. إذا التيار بياخذ هذا المسار، وثم هنا يأخذ هذا المسار، وفي هذه الدائرة في هذا الجزء يأخذ هذا المسار، وهنا يأخذ هذا الاتجاه، و I2 تأخذ هذا الاتجاه. طيب تمام، نختار المسار. إذا ننتقل لرقم 3، تحديد المطلوب من السؤال. المطلوب من السؤال هو I1 و I2 و I3. جميل. كتابة معادلة القانون الأول. إذا بنكتب معادلة القانون الأول. من التيار الكلي هنا الواضح أن التيار الكلي هو I1. إذا I1 لما يوصل إلى هذه العقدة راح ينقسم إلى 3 و 2. إذا التيار الكلي هو I1. إذا I1 راح يساوي I2 زائد I3. هذه المعادلة الأولى. طيب ننتقل إلى النقطة اللي بعدها، اللي هو كتابة معادلة القانون. كتبنا كتابة معادلة القانون الثاني أو اختيار المسارات. طيب نختار المسار الأولي، هذا هو المسار الأولي، ونأخذ اتجاه معاكس لاتجاه عقارب الساعة، لأن التيار هو عكس عقارب الساعة. طيب ليسهل الحل. طيب الآن لما نيجي نكتب المعادلة، انتبه معي لهذه النقطة. ننطلق من نقطة، مثلا من هذه النقطة أسميها النقطة A. طيب لما ننتقل من A إلى B، ماذا يحدث للجهد؟ يزداد أم يقل؟ إذا عندما ينطلق أو يتحرك التيار في هذا الاتجاه يمر بالمصدر، إذا راح يزيد الجهد. بما أن الجهد زاد، إذا راح ياخذ قيمة موجبة. من هو اللي راح ياخذ قيمة موجبة؟ اللي هو الجهد 6. إذا 6 بتاخذ قيمة موجبة. لماذا؟ لأن الجهد زاد. طيب نكمل المسار. طيب ماذا يحدث للتيار عندما يمر بالمقاومة 12 أوم؟ إذا راح يقل الجهد نتيجة فقدان الجهد. إذا راح نستخدم الإشارة السالبة، ناقص 12 أوم مضروبة في V، مضروبة في R، عفوا مضروبة في I. ما هي قيمة I؟ هي I1. إذا هذه I1. طيب نكمل المسار. إذا عندما مر التيار من هذا الاتجاه قل جهده. بما أن الجهد قل، إذا راح يأخذ الإشارة السالبة. الآن نصل إلى استنتاج. عندما يزداد الجهد يأخذ الجهد، فرق الجهد يأخذ الإشارة موجبة، ولما يقل الجهد يأخذ الإشارة السالبة. طيب نكمل المسار. إذا ثم انطلق التيار في هذا الاتجاه، يمر بالمقاومة 8 أوم. طيب عندما يمر ب8 أوم ماذا يحدث للجهد؟ أيضا يقل الجهد. إذا بالتالي نكتب الإشارة سالبة 8 مضروبة في التيار I1. طيب نكمل المشوار. طيب لما ينتقل التيار في هذا الاتجاه ماذا يحدث للجهد؟ عندما يمر ب6 أوم أيضا يقل الجهد، يعود مرة ثانية إلى النقطة التي بدأ منها. بما أنه بيقل الجهد، إذا أيضا أستخدم الإشارة السالبة 6 مضروبة في التيار. لكن أي تيار مار في المقاومة 6 أوم هو 2 I2. إذا 6 في I2 راح يساوي 0. حاب أوضح هناك عدة طرق لكتابة هذه المعادلة، هذه إحداهن التي تعتمد على فرق الجهد. ماذا يحدث للجهد؟ هل يزداد في المسار أم يقل؟ عندما انتقلنا من A إلى B زاد الجهد، أخذ الفرق الجهد أخذ الإشارة موجبة. طيب عندما انتقل من B إلى C هنا في هذه الدائرة في هذه النقطة ماذا حدث للجهد؟ قل. بما أنه قل يأخذ الإشارة السالبة. طيب عندما انتقل من C إلى هذه النقطة D، إذا ماذا حدث للجهد هنا؟ قل الجهد، إذا يأخذ الإشارة السالبة. كذلك عندما انتقل من D إلى A مرة ثانية قل الجهد، إذا يأخذ الإشارة السالبة. 12 أوم مضروبة في التيار I1، و8 أوم مضروبة في التيار I1 لأن نفس المسار، و6 أوم مضروبة في التيار المار فيه اللي هو I2. إذا هذه هي المعادلة رقم 2.
طيب جميل، نتابع الآن نكتب المعادلة المسار الثاني. طيب يفضل أنك تختار مسار لا يوجد فيه تعاكس للتيارات. يعني مثلا معي هذا المسار الصغير هنا، لاحظ أن التيار الأولي اللي هو I3 والتيار I2 متعاكسين الاتجاه. لا يوجد خطأ في هذا الاختيار، لكن يفضل أنك تختار مسار يحوي دائما اتجاه موحد للتيار. مثلا لاحظ المسار الخارجي هذا المسار الخارجي دائما التيار في نفس الاتجاه، إذا لا يوجد تعاكس، يفضل اختيار هذا الاختيار. إذا راح أحط بلون مغاير للتوضيح إن راح نختار هذا المسار الخارجي، وأيضا راح ناخذ اتجاه عكس عقارب الساعة، لأن التيار في اتجاه معاكس لعقارب الساعة. طيب إذا هذا المسار الخارجي، خلنا أضع النقاط D، وهذه أسميها E، وهذه أسميها F. طيب عندما ينتقل أولا نبدأ بالقوة الدافعة الكهربائية. كم قوة دافعة معنا في المسار الخارجي؟ معنا قوتين، 6 وأيضا معنا 3. الملاحظ أن كلاهما في نفس الاتجاه، إذن 6 بتاخذ الإشارة الموجبة و3 بتاخذ الإشارة الموجبة، لأن عندما يمر التيار عبر المصدر يحدث زيادة للجهد، وكذلك هنا عندما يمر التيار بالمصدر فإن جهده يزداد. إذن 6 في بتاخذ الإشارة الموجبة و3 في بتاخذ الإشارة الموجبة. إذن نيجي نكتب 6 بالموجب و3 بالموجب، إذن زائد 3. طيب إذا أوضح مرة ثانية، متى قيمة فرق الجهد تأخذ الإشارة الموجبة؟ عندما يزداد الجهد. ومتى يأخذ الإشارة السالبة؟ عندما يقل الجهد. طيب هنا التيار بيمر عبر المصدر وبيزيد جهده، إذا يأخذ الموجب. طيب هنا التيار بيمر عبر المصدر وبيزيد جهده، إذا بيأخذ الإشارة الموجبة أيضا. طيب ننتقل الآن، تبقى لدينا 4 مقاومات، 10 و2 يمر بهما نفس التيار، و12 و8 يمر بهما نفس التيار. إذا راح أجمع 10 و2 لأن نفس التيار يمر بهما، فبالتالي الآن لاحظ عندما يمر التيار بهذه المقاومة يقل الجهد، إذا سالب. وعندما يمر ب2 أوم أيضا يقل، إذا سالب 2. سالب 2 وسالب 10 راح يعطينا سالب 12. وما هي قيمة التيار المار به؟ قيمة التيار المار به هو I3، إذا أضرب في I3. طيب إذا انتهيت من هذا المسار. لماذا سالب؟ لأن الجهد يقل عند 10 ويقل عند 2 عندما يمر بهما التيار. طيب وضربناهم في I3 لماذا؟ لأنه هو التيار المار بهما. وليش جمعتهم 12؟ لأن 10 و2 موصلين بنفس المسار، في النهاية راح أجمعهم. طيب أتابع، يتبقى لدي المقاومة 12 والمقاومة 8. مرة ثانية عندما يمر التيار هنا يقل الجهد فالإشارة سالبة، وعندما يمر بهذه النقطة يقل الجهد، إذا الإشارة سالبة أيضا. إذا سالب 12 وسالب 8 يعطيني سالب 20. وما قيمة التيار المار بهما؟ هو I1، إذا ناقص 20 I1 يساوي 0. إذا هذه المعادلة رقم 3. الآن توصلنا إلى كتابة المعادلات الثلاثة. كتبنا معادلة العقد أو معادلة حفظ الطاقة اللي هي الثانية والثالثة. اخترنا المسار الأصغر هذا واخترنا المسار الأكبر الخارجي. بس حاب أكد مرة ثانية، متى فرق الجهد يأخذ الإشارة الموجبة؟ عندما يمر بمقاومة أو يمر بمصدر فيزداد الجهد، فإذا زاد الجهد في هذه الحالة يأخذ الإشارة الموجبة. أما إذا مر بمقاومة أو مر بمصدر وقل الجهد فإنه راح يأخذ الإشارة السالبة. طيب الآن راح نتابع ونحتاج إلى مساحة بسيطة. إذن راح نأخذ هذه الجزئية نحطها هنا. راح نتابع في الطرف الثاني أو في الجزء المتبقي. جميل. الآن نبدأ بأحد المعادلتين. انظر إلى المعادلة الثانية والمعادلة الثالثة فيما يشتركان في قيمة
أو في المتغير I1. لاحظ هنا يوجد معي I1 وهنا معي أيضا I1. جميل. فأنا وش راح أعمل؟ راح أحل هذه المعادلة، يعني راح أوجد قيمة I2، أجعل I2 في طرف وباقي المتغيرات في طرف. كذلك هنا راح أوضع I3 في طرف وباقي المتغيرات في طرف. جميل. ثم راح أعوض I2 في المعادلة الأولى، وراح أعوض I3 في المعادلة الأولى. لاحظ معي، إذا باخذ المعادلة الثانية. من المعادلة الثانية نبدأ نوجد الآي. لاحظ الآي 1 هنا 12 وهنا 8، راح يعطينا سالب كم؟ سالب 20. إذا 6 ناقص 20 آي 1 نتابع ناقص 6 آي 2 يساوي 0. طيب نحن نريد نضع الاي 1 وحدها، عفوا نضع الاي 2 وحدها في طرف. اذا هذا المقدار بينتقل للطرف الاخر باشارة الموجب. اذا 6 ناقص 20 اي 1 تساوي 6 اي 2. اذا الستة كانت اشارتها سالبة فانتقلت الطرف الاخر باشارة الموجب. اذا الان اقسم الطرفين على 6 وهنا أيضا على 6 عشان أتخلص من هذه 6. إذا ماذا يتبقى في الطرف الأيمن؟ راح يتبقى I2 فقط، لأن 6 تلتقي مع 6. إذا راح يتبقى I2، هذه I2 راح تساوي ماذا يتبقى في الطرف الثاني؟ 6 ناقص 20 I1 على 6. هذه 6 راح تتوزع على 6 وعلى 20. إذا راح يعطينا 6 على 6 1، و20 على 6 مع الإشارة السالبة. إذا ناقص 20 على 6 I1. طيب إذا هذه المعادلة المختصرة من رقم 2. نكمل الآن من المعادلة الثالثة. من المعادلة الثالثة نحتاج نوجد I3 ونضعه في طرف. إذا I3 لاحظ I3 هي إشارتها سالبة، راح تترحل الطرف الآخر بالإشارة الموجبة. إذا 6 زائد 3 9. نكمل I3 12 I3 تترحل بإشارة الموجبة، بيتبقى لدينا سالب 20 I1. إذا ناقص 20 I1. وماذا ترحل سالب 12 I3 بتترحل بإشارة الموجبة، بتكون 12 I3. طيب إذا أقسم الطرفين على 12 وأقسم هنا على 12. إيش يتبقى في الطرف الأيمن؟ يتبقى I3 فقط. وإيش يتبقى في الطرف الآخر؟ يتبقى 9. أوزع 12، أوزعه بين القيمتين 29. إذا 9 على 12 ناقص 20 على 12. بس هذه فيها I1 ما ننسى. طيب الآن أعيد وأوضح مرة ثانية. لاحظوا معي، هذه من المعادلة الأولى، هذه من المعادلة الثانية. لاحظوا I2 وش تساوي هذا المقدار. وهذه من المعادلة الثالثة. إذا هذيك من المعادلة الثانية وهذه من المعادلة الثالثة. إذا أوجدنا قيمة I2 وهنا أوجدنا قيمة I3. آخذ الاثنين وأروح أعوضهم وين؟ أعوضهم في المعادلة الأولى لإيجاد قيمة I1. طيب إذا راح نضيف إضافة بسيطة للتوضيح. تمام. طيب الآن نعوض I2 I3 في المعادلة الأولى اللي هي معادلة العقد. طيب آتي من هنا من اليسار.
إذا I1 إذا I1 راح تساوي I2 زائد I3. هذه هي المعادلة الأولى. طيب الآن ما هي قيمة I2؟ نأخذ من هذا المقدار. إذا I1 راح تساوي 1 ناقص 20 على 6 I1 زائد I3. لكن I3 ماذا تساوي؟ تساوي هذا المقدار. إذا راح تساوي زائد 9 على 12 ناقص 20 على 12 I1. إذا لاحظنا بعد هذا التعويض ما هو التيار اللي موجود؟ فقط هي قيمة I1. إذا الآن راح نبسط هذه المعادلة. نأتي الآن إلى تبسيط هذه المعادلة. طيب لاحظ معي I1 في الطرف الأيسر، ومعي هنا I1 وهنا أيضا I1، بس هذه I1 20 على 12 إشارتها سالبة، وهذه I1 20 على 6 إشارتها أيضا سالبة، فبالتالي راح يترحلوا إلى الطرف الآخر بالإشارة الموجبة. وفي نفس الوقت راح نختصر عملية القسمة. إذا I1 إذا هنا في البداية ناخذ بالعشرين، 20 على 6 20 إذا 20 تقسيم 6 وش راح تساوي؟ تساوي 3.33. جميل، تمام. إذا بنكتب I1 اللي هي الأصلية تساوي عفوا زائد، لأنها ترحلت كانت بالسالب ترحلت بالموجب، زائد 3.33 I1. وكذلك نطبق هذا الكلام مع المقدار الثاني اللي هو 20 على 12. إذا 20 تقسيم 12 كم بتساوي؟ بتساوي 1.6666. تمام، يمكن غير واضح في الشاشة لأن الرقم طويل جدا، لكن واضح من الحاسبة. طيب إذا زائد، ليش زائد؟ لأنها كانت بالسالب وترحلت بالموجب. إذا 1.66 I1. تمام، يساوي ماذا تبقى في الطرف الآخر؟ تبقى مقدارين فقط اللي هما 9 على 12 بالموجب و1 بالموجب. إذا راح أجمع الاثنين. إذا 9 تقسيم 12 يساوي 0.75. تمام، راح أجمع مع الواحد. إذا 1.75. إذا هذه النتيجة 1.75. إذا راح تساوي في الطرف الأيسر 1.75. تمام، نبسط الكسر. إذا راح نجمع هذه القيم اللي في الطرف الأيسر بالحاسبة. 1 زائد 3.33 زائد 1.66. إذا أعطانا 5.99 في الطرف الأيسر. إذا 5.99 I1 راح تساوي 1.75. تمام، إذا من هذه المعادلة I1 راح تساوي 1.75 تقسيم 5.99 لإيجاد قيمة I1. إذا استخدم الحسابة. إذا 1.75
75 تقسيم 5.99 لإيجاد قيمة التيار. إذا هذه قيمة التيار 0.29215. الرقم طويل، نكتفي بهذا الرقم اللي موجود معنا لأقرب رقمين بعد الفاصلة، فاصلة 29. إذا 0.29 أمبير، هذه هي قيمة التيار I1. طيب، انتهينا الآن وأوجدنا قيمة التيار I1، تمام، اللي هي 0.29. ننتقل الآن إلى I2 و I3. طيب، ممكن ناخذ ال I1 ونعوضه في أي مكان في المعادلة الثانية أو في المعادلة الثالثة، لكن راح نستخدم هذه المعادلات اللي أمامنا هنا في الطرف الأيسر، هذه أسهل من اللي موجودة في الطرف الأيمن. راح ناخذ المعادلة الثانية اللي هي لإيجاد I2. طيب، إذن I2 راح تساوي 1-20 على 6 مضروبة في I1 اللي هي 0.29، مع العلم أن هذا المقدار بين قوسين. طيب، إذا نختصر العملية الحسابية. I2 راح تساوي 1 إذا بالحاسبة نستخدم الحاسبة مرة ثانية. 20 تقسيم 6 يساوي 3.33 ضرب 0.29 راح يعطينا 0.96، وبالتقريب 0.97. تمام. إذا هذا المقدار 0.97، ومنه نوجد قيمة ال I2 اللي هي 1-0.97 راح تعطينا 0.03. إذا هذه قيمة التيار I2 0.03. إذا الآن انتهينا من قيم التيارات I1 و I2. تبقى قيمة التيار I3. نستخدم هذه المعادلة هنا في الطرف الأيسر لإيجاد قيمة I3. إذا هذه I2 وهذه I3. إذا I3 راح تساوي 9/12 ناقص 20/12 I1 مضروبة في I1 اللي هي كم قيمة ال I1 جبناها؟ هذه ال I1 راح تساوي 0.29. 0.29. إذا للعلم مرة ثانية هذا المقدار بين قوسين راح يساوي، أبسط الكسر، إذا 9 تقسيم 12 يعطينا 0.75 ناقص، الآن نبسط ما داخل القوسين. إذا 20 تقسيم 12 أعطانا 1.66. نضرب هذا المقدار في 0.29 راح يعطينا ما داخل القوسين اللي هو 0.48. إذا 0.48. إذا نطرح الآن المقدارين، 0.75 ناقص 0.48. إذا النتيجة راح تساوي قيمة التيار I3 0.27 أمبير. كذلك لل I2 بالأمبير، كذلك لل I1 بالأمبير. إذا نحن الآن توصلنا لإيجاد قيم التيارات الثلاثة. أسترجع معكم قليلا وسريعا. إذا
نحدد المسار المغلق، نحدد اتجاهات التيارات، أيضا نحدد المطلوب من السؤال، أحيانا مقاومة، أحيانا قوة دافعة. رقم 4 كتابة المعادلة الأولى اللي هي معادلة العقد. رقم 2 كتابة المعادلة الثانية، وهنا يأتي اختيار اتجاه التيار أو اختيار اتجاه المسار. إذا لم يحدد السؤال الاتجاه أحدده، وبالتالي أختار مسار يفضل أن يكون متوافق مع التيار. تمام. فأكتب المعادلة الأولى وأكتب المعادلة الثانية وأكتب المعادلة الثالثة. عندما يكون 3 مجاهيل مطلوبة من السؤال نحتاج إلى 3 معادلات. طيب ماذا عملنا أيضا؟ حددنا المسارات، اخترنا المسارات، هذا هو المسار الصغير الأول وهذا المسار الكبير الثاني. بعد ذلك كتبنا المعادلتين وبسطنا. إذا هنا عملية تبسيط. لاحظ من بعد هذه الخطوة فقط كان هناك تبسيط للكسور وتعويض للمتغيرات. بعد ذلك حصلنا على I2 و I3، أوجدنا عوضنا في المعادلة الأولى. لاحظ هنا عوضنا في المعادلة الأولى I2 وال I3، وبعد ذلك أوجدنا قيمة I1، عوضنا في المعادلة، حصلنا I2 وعوضنا مرة ثانية وحصلنا I3. طيب نصل إلى ختام هذه الحصة. إن شاء الله في الحصص القادمة والمقاطع القادمة راح نركز إن شاء الله على أنواع أخرى من التمارين.